مرحبا بكم اعزائي المشاهدين في الحلقه هذه اللي راح اشرح لكم فيها خيمه هيركوليز من الوكاب. طبعا انا انتظرت اللحظه الحلوه اللي اكون في المكان الجميل هذا والجو الحلو. تدرون بالكويت الجو حار الحين، لكن جينا هني ابها وفوق جبال السوداء، فما في احسن من هالمكان واحسن وقت الحين بشهر 7 اني انا اشرح لكم عن خيمه الوكاب. شايفين المناظر هذه الحلوة؟ شنو أحلى منها؟ ما شاء الله فوق قمم جبال السوداء، وأحسن مكان نشرح لكم عن مواصفات الخيمة. طبعا عارفين الخيمة هذه الإصدار الأخير، الإصدار اللي قبله كان في تعديلات بسيطة على الإصدار القديم. هذا الإصدار الجديد من خيمة هيركوليز الوكاب حسنوا في بعض الأمور، من ضمن هذه الأمور اللي هي الميلان. الجزء الامامي شوي عدلوا الميلان على اساس يخففون من حده الصوت. للامانه انا بتكلم على الصوت اللي قاعد اسمعه من السياره، وهذا شيء طبيعي من سيارات التروبي او السيارات هذه اللي من هالفئه، فئه الشاص، دائما نسمع الصوت هني. ولكن الصوت من هني انا ما قارنت للامانه الخيمه القديمه وسكتها على اساس اعطيكم انه في تحسن هذا، ولكن انا قاعد اقيس نسبة الهواء او الصوت اللي كان قبل لا اركب الخيمة وبعد ما ركبت الخيمة. ما شفت فيه اي ملاحظة الا يمكن شيء بسيط لا يذكر. الصوت اللي قاعد اسمعه الامانة من هني ومن الفتحة هذه اللي هني، وهذا الشيء من زمان ومن قبل لا اركب الخيمة. فاذا من ضمن المميزات الجديدة اللي حسنوا فيها الشطفة هذه. قبل لا اتكلم على موضوع الريل، شايفين المسطح هذا اللي قدام شلون تغير وصار يعني بشكل مستوي تقريبا، وفي بعض الحروف او الارتفاعات البسيطه اساس تعطي نكشه وانسيابيه حق الهواء اكثر. اتكلم على الريل الحين هني، شايفين الريل هذا داش داخل غير عن الاصدار القديم، كان شوي مرتفع. هذا لما كان مرتفع كنت لما نثبت اللود بار يكون اللود بار مرتفع اكثر، وبعدين لما اي اثبت السولر ايضا السولر يكون مرتفع، فشنو يسبب دخول هواء. لكن الحين بوجود هالريل هذا اللي داخل سبب شنو؟ منع اي جاب ما بين اي قطعه تثبتها انت وما بين الخيمه، فبالتالي ما يعطي مجال حق اي هواء انت يدش داخل لوحة مثلا الطاقة الشمسية أو أي كان. بالإضافة طبعا هني في الأندرسون اللي موصل مع توصيلات الخيمة بلت إن، ما يحتاج إن أنا أوصل توصيلة خارجية. أندرسون موصينا على السولر مثل ما أنتم شايفين أنا حاط السولر. هذه اللحظة اللي الحين أتكلم على الخيمة من داخل وشنو مواصفاتها وشنو مميزات هذه الخيمة لما ركبتها. قبل لا اركب الخيمه كنت اعاني صراحه من الارتفاع. هني انا مصمم ارتفاع عالي، فلما اقعد مستحيل انا عندي هالتجهيز ويطي راسي كذي، لا. فلما افتح الخيمه راح الوضع يتغير بالكامل. شنو هذه الخيمه الحين بفتحها؟ اول شيء سهوله الفتح والامور طيبه. اوبا، بس كذي فتحت الخيمه. نيجي على داخل، طبعا الافضل ان انا انزل هالسير هذا، انزله تحت ويدش داخل هني. الحين انا ما اقدر ارتفع، ما اقدر اصعد، شو اسوي؟ في عندي هذا ارفعه فوق كذي، انا اقدر اوقف واقدر اصعد داخل الخيمه من داخل. بعد ارفع هالجهه، اوبا زين، وكا هذه الخيمه مفتوحه على الاخر. خل اعطيكم شنو المواصفات اللي داخل الخيمه الحين هني. طبعا قبل لا اقول لكم المواصفات، شوف شلون انا واقف هني داخل الخيمه ومرتاح ومن احسن ما يكون. يا سلام. كذلك ترى في ليتات، في عندنا 1 2 هني و3 فوق. طبعا الاثنين هذولي يخدموني حق داخل السياره اذا انا سكرت السقف، وهذه الاخيره يخدمني داخل الخيمه اذا انا سكرت الخيمه وجيت بنام.
وطبعا في سويتش حق كل الليتات. اي اصعد فوق، اذا انا بفتح حليت مجرد تاتش، 1 2 سكر، اضاءة واحدة خفيفة، ثانية، 3 مستويات من الاضاءة. كذلك اذا ضغطت فترة طويلة راح يتحول الليت الى اللون الاحمر. كذلك في عندنا اكثر من قوة حق اللون الاحمر. طبعا اللون الاحمر يفيدنا حق الحشرات، اللون الابيض حشرات راح يجون يدشون، لكن اذا حطيت اللون الاحمر راح تنسى الحشرات، وهذا شيء ضروري، وهذه فائدة اللون. عندي تايب سي ويو اس بي، هذا يو اس بي وهذا التايب سي. كذلك عندنا هالجهة وفي عندنا هالجهة، ولا ننسى ان عندي سويتش حق الليت من هالجهة ونفس الشيء من الجهة الثانية هني، يعني اقدر افتح الليت واسكر من اي جهة ابيها. ننزل خيمة ونشوفها من داخل. انا طبعا حاط فيها السليب باج واسكر فيها الخيمة، حاط كمبل خفيف ما عليكم منه. المخابي هذه شايفينها هني، مخبة 2 3 4، واحدة شفافة كبيرة في النص، وما شاء الله عليها مساحة كبيرة الأمام. يعني أنا لما أنام هني يعني ريلي ما يوصل للأخير. وطبعا عندي المساحة هذه لو أرفعها وأنام هم موضوعي، طبعا كل واحد بحسب طوله، بس أنا أتكلم ل 170 أموري تمام حتى لو ما أسكر القطعة هذه. كذلك هني على الشبابيك اللي موجودة هني ما يخالف، أنا ما أقدر أروح ذاك الصوب، ولكن فيها ناموسية وتقدر تفتح الناموسية أيضا بسهولة. طبعا في عندنا هالجهة وفي عندنا الجهة الثانية وعندنا الجهة الخلفية. نصعد الخيمة مرة ثانية ونشوف شنو عندنا من الأمام. أيوة شايفين هذا المولي، هذا الإصدار الجديد حطوا هني مولي، وفي رف هني ورف هني، بالإضافة إلى المولي في هني شنو زرار التحكم حق كهرباء الخيمة، وفي أماكن فاضية حق إذا أنت بتركب السويتشات. جيت لكم هالجهة على أساس أن أصور بشكل أوضح. نفس الشيء هني، طبعا في 2 وصلتين، في كل واحدة فيهم تايب سي ويو اس بي. كذلك شفت الفتحات هذه، وكذلك في سويتشات حق التحكم بالكهرباء والليتات، وفي أماكن فاضية هني حق السويتشات المدورة حق السويتشات المستطيلة. وهذا الرف من داخل جهة اليسار وجهة اليمين. في البعض يحطون جهاز اللاسلكي هني بهالرف هذا ويتكلمون فيه. أيضا مكان مخشوش ما يبين ما شاء الله. وهذا التجهيز من داخل. هذه الساحة حلوة، شوف اقعد هني غسل وجهك، عندك هالخيمة، اوقف بتصلي ايا كان داخل هالخيمة تقدر تسوي كل شيء. ما شاء الله مساحة واسعة وحلوة. ظروف جوية سيئة، احوال جوية برا ما تساعدك، تقدر تقعد هني داخل بكل اريحية. احنا عندنا مثلا نقول اذا في مطر تفتح المظلة وتقعد الامور طيبة داخل، لكن بعض الاحيان تصير غبار. لا، الغبار ما راح تقدر تقعد برا وراح يضايقك، والهواء اصلا راح يكفخ والغبار راح يطاير ويدش بعينك. ففكرة حلوة انه يكون عندك مثل الخيمة وهالمساحة هذه الحلوة انك انت تقعد ومرتاح داخل، تسوي شايك قهوتك ايا كان بتسوي داخل، بس لا تطبخ لانه تلزق الريحة اكيد هني. شاي قهوة الشغل خفيف عندك، امورك طيبة ومرتاح. فائدة حلوة حق الخيمة اكتشفتها تو الحين او بهالسفرة هذه، ان انت لما تفتح الناموسيات هني تمنع الحشرات من انها تدخل داخل السيارة. احنا نعاني من هالمشكلة هذه، ان نفتح شوية من الجام ننسم ودنا ننزل الدرايش اكثر على اساس انه يصير في تهوية حق الثلاجة وحق البطارية وهالامور هذه كلها، او انت تبي تقعد داخل، لكن
الحشرات والذباب بالاخص يدش داخل بكثره. لكن مع وجود هالناموسيات هذه انا كذي هويت على السياره من الداخل بدون ما تدش اي حشره داخل هني مثل ما انتم شايفين. قبل لا انهي الحلقه بتكلم على اخر شيء اللي هو موضوع البراكت. طبعا في براكت حق الاوننج او حق المظله، والجهه الثانيه حق الشاور بوكس. تركبهم يفضل مع الخيمه، لان بعدين اذا بتركبهم لازم يفكون وفي شغل. فبالبدايه جهز شغلك، مستقبلا تبي تركب اي مظله الا يكون البراكت جاهز. اتمنى اني شرحت الخيمه بالكامل، مواصفاتها ومميزاتها، واتمنى انكم استفدتوا من هالموضوع، ونشوفكم على خير في حلقات ثانيه.